السلام عليكم. Bon، دروك رانا في وزام عند ال boucher ناصر، هيا ونبداوها عنده هنايا ونقولوا بسم الله وتبارك الله. عنده كلش اللي بغيتها كاينه. شوف اخويا هنايا 3 kilos pour 13.50. اللي ما بغاش ياكل ها les prix. 10 كيلو تاع les cuisses de poulet 11.90. الكفتة viande hachée 2 kilos pour 10 اورو. نزيدو شوية هنا تاني شكاين 3 poulets pour 10 اورو. هنا 3 kilos de 13.50. ديما انا 28 راجل. 2 كيلو كفتة viande hachée 10 اورو. المرقاز 2 كيلو ب 12 اورو، كيلو 6 اورو 90. Bah oui، حاجة باينة باللي رخا حبيبي. هنايا boucher تاع المساكينة تاع les pauvres. Bonjour. كان زدت تما تسجل يا اخي. اسمح لي دقيقة. على تماك تقول لهم كاين. دقيقة حبيبي، الله يحفظك. كاين هادي كي يجي حافظ البلاد يقول له دير لي هادي، دير لي هادي، يكونجليها ويديها للبلاد. Ah bon، دير اللحم من البلاد، على بلادنا ما فيهاش اللحم. Bien sûr. ما كاينش اللي يجي يقول لك اعطيني كبده، كي يجي حافظ البلاد يديها كونجليها ويديها للبلاد. اخويا هادي انا ما نديرهاش حبيبي باش ندي الكبده للبلاد انا كونجيليها وهادي وصوالح وكل شيء، هادي غير فوتها، راه عندنا كلش في البلاد. انا نكونجيلي الدراهم، ندي غير كاع برك. Bon، راك تشوفوا هنايا المرقاز، escalope poulet، escalope dinde، المرقاز تاع ال veau، bœuf، poulet، les côtes. تبارك الله على مستيكي كلشي ياسين هنايا. وها les prix. Pardon, excusez-moi. Merci. البلاد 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 شبيهم القراية الانترنت وبالبلاد حطوا القراية مثلا. هما زعما congé. قبل راح. صافي مش كيجي بداو مشاو. لا حفظ الدور عندهم. Non، البلاد حبسوا كلشي. قالوا لي هما كره، قالوا لي شي كيما هنا خلاو ال grand face. Steak bœuf. واللي كيفاش. Steak bœuf، filet de veau، entrecôte، steak. هذا شو ولا ياسين؟ Steak veau. اروحوا عند خونا ياسين هنا يقلشكم. دير دير. Merci beaucoup. ما تقول لهم والو. سلامي الحار والشفاء العاجل في كورونا. ميرسي، ربي يحفظك حبيبي. بلاد الخير. هيا نخرجوا لوازم نشوفوا وازم كي راهي دايرة. راهي كلشي مبلع، كلشي مبلع. ونشوفوا هنا كلشي مبلع خويا. كلشي مبلع. كاين غير boucher الناصر اللي راه حاله. ونشوفوا منا تاني شكاين. باين rien، الشعب كاع هرب، الشعب اللي يجي هنايا غير nécessaire برك، هذا مكان. Et c'est bon، وربي يحفظكم ومرحبا بكم عند ال boucher الناصر، ويتهلا فيكم ياسين خويا، وما كان حتى مشكل ولا. Voilà.